سلك المؤمن طريقه بهداية نور الإيمان، في المسجد صلى وتعلم وسلاحه حفظ القرآن. السلام عليكم ومرحبا بكم. اش راكم البنات؟ واش حوالكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. مرحبا بكم في الفيديو جديد، ان شاء الله تكونوا كامل لاباس. اليوم جبت لكم الغرايف ولا البغرير كي ان شاء الله يعجبكم البنات بالطريقة تاعي. يعني كل واحد عنده طريقه كيف يخدموا. شوفوا هنا البنات، انا درت 3 كيسان تاع سميد، انتم ديروا على حسب افراد العائلة تاعكم. كل كاس سميد تقابلوا ونجا مغرف تاع خميره تاع صغيرة تاع القهوه، يعني الصغيرة خلاه، ماهيش المتوسطه، الصغيرة خلاه. انا درت مغرف كبيره، يعني جاتني سوا سوا. ودير معاها السر باش تجيكم ليه ليه تطلعوا ليه ليه وتجيكم خفيفه، هو مغرف تاع سكر هنا. والبنات نكيلوا الماء، كل كاس نديروا له الضعف تاعو، يعني كل كاس تاع دقيق راح نديروا الضعف تاعو ماء. هنا شوفوا البنات، انا درت 3، كما تشوفوا هذا الكاس راهو يهز الضعف تاع الطاس، هذا يهز الضعف تاع الكاس. على هذيك درت يعني كيلت بالطاس خطره واحدة باش ما نضلش نلوح بالكاس، وخلطت هكا بالمغرف حتى تجانس لينا الخليط كامل. ومن بعد نستعملوا ال bras mixeur. البنات تحبوا ديروها في الخلاط في ال blender ولا ديروها كيما درت انا بال bras mixeur. انا ال blender تاعي الطاس تاعو البنات لقيتو مشقوق خلاه، يعني لازم حتى نزيد نشري له واحد جديد. وهنا شوفوا البنات، زدت الكمية الطاس الثاني. انتم حسب الدقيق تاعكم، اذا الدقيق تاعكم يشرب تكملوا 3 كيسان، يعني الضعف تاع ال6 كيسان، واذا يعني الدقيق تاعكم ما يشربش ديروا غير 5 برك. انا الدقيق تاعي يشرب، شوفوا البنات كملت الكمية كامله. هنا شوفوا البنات، ما ديروش الملح في البداية تاع الاخر، باش وين تتميكسوا البنات راح تطلع لكم، راح تتفاعل الخميره والسكر هذاك راح يتفاعل لكم. هنا نجي نضربه بال bras mixeur كيما راكم تشوفوا البنات. اللي وصلت هنا ما تنسوش اختكم من j'aime، ما تنسوش تبارطاجوا القناة تاعها باش تكبر توصل اكبر عدد من المشاهدين. ان شاء الله تعجبكم القناة وراح نوحها لكم كيما نقول لكم في اي فيديو البنات، راح نكثر فيها الخياطه، البساطات، المخاد، les salons، يعني استنوني برك. اشتركوا وفعلوا الجرس الاول. ان شاء الله تستفادوا من القناة ومن محتوى القناة، ونكون خفيفة ظريفة وعليكم ونكون يعني في المستوى. شوفوا البنات، تضربوها مليح مليح. درك تشوفوا من بعد كي نضربها بال bras mixeur كيما هكا راح دير لكم واحد التكتلات، يعني هذيك تاع العجين كيما نقولوا حنا. راح ندير لكم عده وصفات تاع الغرايف ولا البغرير، دركو تشوفوها البنات في القناة تاعي، وان شاء الله تعجبكم الوصفات اللي نديرهم. شوفوا البنات، لو كون ما تعودش الوصفة متاكدة منها ويعني ونستعملها قداه المرة راني ما نحطها لكمش، باش كي تجربوها يعني ما تفزدوهاش. ولا ان شاء الله الوصفات تكون خفيفة ونكون تحبوا البنات. يعني اعطوني اقتراحاتكم، ندير لكم روتين مع الوصفة ولا ندير لكم الوصفة وحدها والروتين وحده. خلوا لي في التعليقات. شوفوا البنات، هنا بعد ما تكوني مكسيتيها مليح نجو نصفوها. هنا شوف، زدت جبت récipient اخر ودرت الصفايه هذه. هذه سقطاره البنات، نسقطر فيها كان كي نغسل السلاطه ولا حاجه، دائما نسقطر فيها. واللي تحكي ما عنديش انا يعني سيار خاص بالغرايف كيما هكا، واللي استعملت هذا. دوك تشوفوا من بعد البنات، هذيك العجينة اللي تجي يعني العلك تاع الدقيق هذاك راح يقعد كامل الفوق هكا، باش تجيكم بعد كي ديروا الغرايف تاعكم ما تجيش فيها التكتلات هذيك، ما تجيش فيها يعني تجيكم مليحة البنات. جربوها على الطريقة تاعي، وراو كل واحد والطبخ تاعو، كل واحد كيفاه راهو يطبخ. يعني الطبخ راهو فن كبير كبير. وحده ما تقول لي تقول راني غير انا اللي ندير هكا ولا ذي ما تجيش زيكا ولا، يعني كل واحد والطريقة تاعو كيفاه تعلمنا على خاصة الوصفات هذه التقليديه، رانا كل وحده كيفاه تعلمنا على امهاتنا وجدادنا كيفاه يديروهم، ورانا قاعدين يعني الوصفات تاع بكري البنات راهم شوفوا، رغم تجيبوا كلش بريستيج بصح تقعد الوصفة التقليدية هي اللي المخيره. هنا شوفوا البنات، زدت كمية تاع الملح في الاخير وميكسيتو مليح وكنت صفيتو. وشوفوا هنا غطيتو هكا. وخليته مده. شوفوا هنا بدا يتفاعل الخليط تاعنا، بدا يثقال. شوفوا البنات، حبيت هيك نعت لكم، ما راتيت منه والو الفيديو البنات. وهنا شوفوا هاوليكم كيفاه تفاعل البنات. شوفوا ولا ال double تاعو يعني الاخر. هنا حطيت الطاجين تاعي ولا المرأة، انا ما عنديش تاع الحديد البنات، درت غير في المقرة تاع البوراك هذيك ولا تاع les crêpes. شوفوا البنات درت ها هي الطريقة كيفاه تاعي. كما قلت لكم رانا نديرو في وصفات امهاتنا وجدادنا، والوصفات التقليدية هذم اللي ما نقدروا ما نبدلوا فيهم والو، ما نكثروا فيهم حاجات هكا نزيدوها وتولي مش مليحة. شوفوا البنات كيفاه جات مثقبة، غير كملت ميكسيتها حطيتها، وجدت المقله وبديت نطيب فيها. هاي لكم البنات، ان شاء الله تعجبكم الوصفة، جربوها وردوا لي بالخبر في les commentaires. شوفوا البنات كيفاه جات مثقبه، شوفوا كيفاه طايبه على وجه واحد. ان شاء الله تعجبكم البنات. وما بقى لي غير نقول لكم، ما تنسوش اختكم من j'aime، ما تنسوش تبارطاجوا القناة جديدة ان شاء الله تطلع لينا. وهنا زدت عاودت لكم البنات تبقى يعني تعاودي طيبي مرة ومرتين وثلاثة وربعة يعني، وتبقى نفس يعني الطلوع تاعها، ما تفزد لك ما تفوت الطلوع تاعها لا والو. هذه هي الوصفة تاعنا تاع اليوم، ان شاء الله تكون عجبتكم، ان شاء الله يعجبكم الفيديو هذا، نكون خفيفة ظريفة، نكون دخلت لكم بالهنا والصحة. هاي هنا بعد ما طيبت البنات وجدتها، والله اللي نطيبها طير في السماء، بقاو غير هذوما الكعبات الاخرين قلت نصورهم لكم. وما بقى لي غير نقول لكم تهلاو في رواحكم، وما تنسوش اختكم من j'aime. في امان الله، سلام.